السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. كثرة النوم في نهار رمضان وضياع الوقت في غير العبادات أمر غير مبرر، فإن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقسم وقته في بيته إلى 3 أجزاء: جزء لربه وجزء لأهله وجزء لنفسه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال قدم العبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه، وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل فيه. إن تنظيم الوقت وتدبيره من علامات التفوق وسر النجاح في الحياة، وخاصة في شهر رمضان. فمن العادات السيئة لكثير من الناس اتخاذ هذا الشهر الفضيل للنوم والكسل الذي يتسبب في زيادة الوزن، وكثيرا ما يكون ذلك بسبب الضرر الذي يسببه الإكثار والإسراف في الأكل. ويقبلون أيضا على متابعة مختلف البرامج والمسلسلات الرمضانية لساعات طويلة في الليل والنهار، ويغفلون عن التعبد في الصلاة والقيام بأعمال الخير، فتضيع عليهم أشرف الأوقات فيما لا فائدة فيه. فإنه يجب علينا اغتنام الحياة والعمل بها في طاعة الله سبحانه وتعالى قبل فوات الأوان. قال صلى الله عليه وسلم: اغتنم 5 قبل 5: شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. صياما مقبولا وإفطارا شهيا.